قصي، نحن وين؟ فوق جسر الرئيس، مكانك المفضل. على أي جهة؟ ورانا المعرض القديم، وعلى يميننا النهر. يعني المتحف وتكية على يميني، وحديقة المنشية صارت على يساري، وبيناتهم النهر بردة. آه، شو غريب هاليوم، كأني عم بحلم. المهم تكون مبسوط. مبسوط، مبسوط فيك لأنك عايش. أعطيني هويتك. ما هن علي كيف رجعوا على الدار قدامي. بكره عمو، بكره ان شاء الله بتنحل مشكلتك وبترجعوا على البيت وبتصير الايام احلى من الاول ان شاء الله. لكن بيتهموني اني خاطفه، حتى لو ما معي اوراق ثبوتية. هاد ابي يمكن تعايش ولا ميت. لك يا عمو اشكر ربك انحلت هيك وتفهم رئيس المخفر، غير هيك كنا صرنا بخبر كان. اعتذر عمو ورطتك معي. ولا ورطني ولا شيء. بس شفت لي ابوك كيف سلب عليهم واقنعهم انه هربان. هيك بدي اياك تضحك. والله يا عمو هاليوم اللي عشته مع ابي من احلى ايام حياتي. بكره لك عمو، بكره الايام جاية وبتعيشوا ايام احلى واحلى ان شاء الله.